تاعك، النهج الجميل، كيفاش جاتك مدام؟ قداش هو يقول لك المراة ما تسالش على عمرها، ما فقط انا حبيت تخدم ولا انت في الدار؟ معناتها باش نعرف. انا اسمعني، انا كنت خياطة قبل. اي، يعطيك الصحه، يعطيك الصحه. كنت خياطة فنانة كما يقولوا. انت فنانة حتى في ال jardinage مش؟ كيف نشد نخيط نتقن الحاجه. صحة، وانت اتقنتوا الزنقة هذايا، رديتها حاجة معناتها محلاها. كيفاش جاتك الفكرة وكيفاش زينتها؟ كلها محابس الزنقة واشجار خضراء ومحلاها الحقيقة. قل لي كيفاش جاتك الفكرة، وقتاش بديت؟ موهبة، غرام، هواية، كيما تحب هكا تفسرها. فهمتي؟ انا نتاعي في داري عملت هكا حديقة صغيرة. فهمت؟ عملت محيكات وهكا مغرومه يا سيدي، نحسب من كان من صغيراتي، نحرك الدار، نخرج محيكاتي، نسقيهم، الغريسه اللي نلقاها ماتت نعوضها، فهمتي كيفاش؟ يعني هيك حسيت كاني عندي حاجة بخليت صغاري، ذيك الحديقة هي صغيراتي. فهمتي؟ بشوية بشويه. هي الزنقة نتاعنا طويلة شويه، فهمت؟ احنا impasse عائله، احنا داخل impasse عائله. حبيت انا ما نحبيتهاش هكاك كيما يقول الانسان، يقولوا نغزروا كان السيسان الحيوط، لا، كل واحد. نجموش نحط الفيديو كامل هاي باش نشوفوا الزنقه؟ كل نعمل نخرج من هكا محبس ونحطه قدام دار جاري. نلقى مثلا هكا البدن نتاع l'essence الكبار. نقول لا يقص لي هالبيدو ودهنهولي، يقصوا لي ويدهنهولي. غرمتوا معاك معناتها. voilà، ونخرج النبتة من داري يا ولدي، كل دار حطيت لهم كل واحد محبس. رحت حطيت له محبس مزيان قدام داره، oui. ايوه، والصغيرات كي يلعبوا الكورة هكا ساعات نبدا نقول لهم مش هذيك النبته، حافظوا عليها. معناتها مرة يغششوني ومرة نسيت، هكا مرة هكا ومرة هكا، حطوا بشوية بشوية من هيك كل دار قدام نبته. وليت هي، واحنا عندنا تروتوارات في الزنقه، وليت التروتوارات كل مرة نعمل نزيد، كل مرة نزيد بشوية بشوية حتى لينا لين كملتوا كامل، معناتها النهج الكل وكملت. امنيتي، اسمعني، انا هيك امنيتي اني الزنقة نحب نحضرها. تردها خضرة بكل. اي. نردها خضرة، وزادت هي اصلا ما كانتش autobloquant، هي كانت تراب. كانت تراب، كنت انا ما نداينهاش مسخه، تلقاني ديما حتى هي تراب وين نخرج لها نقول لهم بالله كنت قدام دياركم، يحبوا يكنسوا هما، نكنس انا ما تسالش، المهم كي نخرج في الزنقة نستريح. تتنفس هواء نظيف معناتها. هاي. صحيح. والحمد لله معناتها تكونت ومعناتها وزدنا عندي جارتي زاده عملت gonfalon قدام دارها، جات عطاتنا منظر مزيان برشا هيك ال gonfalon. فهمتي؟ عطات منظر والحمد لله. هو في العادة ديما اللي نخافوا منه هو الصغار، يقول لك يفسدوا ولا حاجه، الصغار مرجلين. انا اسمعني، قلت لك مرة نعيط عليهم، نغش عليهم. مرة نقول لهم نحيوا الكوره، ما تلعبوش هكايا، نحيوا الكورة. وتوا ولاو يعملوا ال système نتاعي، ما عادش يلعبوا في الزنقة بالكل جمله. الكورة في الزنقة لا معناتها. اي، يلعبوا في بلاصة اخرى. على خاطر باش النباتات نحافظوا عليهم. يعطيك الف صحة الحقيقه. متفاهمين لبعضنا، متفاهمين والحمد لله. محلاكم مع بعضكم ومحلاهم كي يقبلوا منك معناتها، voilà، لان واحد اخر يقول لك شلزك انت تعمل لي في شجرة ولا شي يهمك فيا. لا لا لا، ساعات ما نغش عليهم، ساعات يفهموني، وساعات حتى تجي امك تقول لك لا لازم صغير يلعب، ديما اقف عليه، اقف عليه انت. رايك الزناقه راهي مراية في وجهنا، راهو يقول انتم معناتها انا نغرس مثلا وانتم ترهتوا، لازمنا وحده. وانت محلاك يا لالا، محلاك انت كامراة، محلاك على المبادرة الجميلة هذايا. حبيت نحييك ونقول لك انا ان شاء الله الناس الكل نحبهم ينسوا على هالملوان، وان شاء الله كل امراة تنورها. وتزينها، والمراة راهي اللي تزين دويرتها، راهو اني كان النهج عملته هكا معناتها الدويره من داخل، كيش عملت لها يا مدام؟ يا مدام جن اخرى لداخل دي جنة في الدار. يا لله ربي يفضلك. أو زياد الله يبارك له، معناتها صورها الكل، هاكا صور دخلته على خاطر زياد معناتها نعرفوه. اي ودخل الدار ولد الدار. ايتي زياد ملولي، فضلك يا مدام، يعطيك الف صحة. لولا زياد رانا ما شفناش التصويره المزيانه هذايا. نتمنى كل امراة تسمعني تنظف قدام دارها وتعمل كل مرة بالمحيبس بالمحيبس، توا تولي الحومه، لكن كل واحد يعمل محيبسات تولي شيء يعمل فيه، تولي مناظر مزيان. يزينا ما كزبل مكدسه قدام الديار ويزينا من التراب. انا قلبي انا ساعات نخرج نعمل marche. ندخل نلقى الدم ونلقى راهو مش معقول، راهو مش معقول. تلقى الدم هو الفضلات نتاع البناء، voilà فاسترو. نحب النساء تتحرك خاطر الجيل راهم ما يوصلوش لينا في الحكاية دي. راهي المراة راهي اللي تزين دارها وجردتها وقدام دارها خاطر يخدم وبعد يمشي للقهوة والسلام. راهو اذا الامور مش نتاع الرجال، راهو نكاح. والحمد لله ان شاء الله الناس الكل تعمل هكاكا، وان شاء الله تونس نحبوها ديما. مدام فدوى قال لك مصاب جيت جارتي معناتها يا مدام نورة. شكون هذه؟ يتفاعل هذوما، يتفاعلوا معنا هذوما المتابعين والمستمعين اللي يتبعوا فينا على اليوتيوب. قالت لك مصاب جيت جارتي معناتها. انا بالله العظيم نقول له راهو اغرس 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 اعمل هيك هذيك.